يلا يا عبدو اتفضل اركب. يلا اتفضل اركب. لا هو لا يا عم عاشور ده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل سنة وانتم طيبين، يا رب تكون بخير وسنة سعيدة عليكم ورمضان كريم بإذن الله. النهارده احنا جايين عمارة نعمل فيها تشيك اب على الاسانسير ونشوف حالة الاسانسير عاملة ازاي والدنيا بتاعته ماشية ازاي وكده. فطيب هنعمل ايه؟ بنعمل الخطوات بتاعتنا، واخد بال حضرتك؟ تأمين الاسانسير اللي احنا بنأمن على ارواحنا احنا الاول، واخد بال حضرتك؟ عشان خاطر ده بيبقى شغل جديد انت بتبقى داخل عليه، فانت ما تعلمش ايه اللي بيبقى متواجد في قلب الشغل، واخد بال حضرتك؟ فاحنا دلوقتي هوريكم عملي ازاي اللي احنا بنجرب الاسانسير، واخد بال حضرتك؟ من قبل ما نحط رجلينا في قلب المصعد. ليه؟ عشان لو لا قدر الله في اي حادث، واخد بال حضرتك؟ اللي انت تكون في امان. لو في دايره امان ملغيه او في اي حاجه، احنا لسه داخلين الاسانسير اهوت، ما نعلمش اي شيء عنه، فاحنا لسه هنشوف دلوقتي. فقلت اللي انا افيدكم بالفيديو ده، واخد بال حضرتك؟ لغايه لما لحين مثلا نزول اي فيديو فيه حادث لا قدر الله، في اي شيء جديد ظهر، فابدا اللي انا اوريه. دلوقتي اهوت هنخش قلب الاسانسير. وازاي بنأمن نفسنا الاول، واخد بال حضرتك؟ بنأمن ازاي وانت في الخارج بنعمل ايه؟ لو الاسانسير بميداليه بنعمل ايه؟ بنحط الميداليه اهو على الجهاز ونسجل، واخد بال حضرتك؟ واحنا كده من بره الاسانسير ما اتحركش، يبقى انا كده ابدا اللي انا اطمئن، وابدا اللي انا احط رجلي جوه الاسانسير واقفل الباب عادي جدا طبيعي. وهكذا في كل دور ابدا اللي انا اعمل المرحله دي. عايزين برضو ممكن اللي انا هكمل معاكم الفيديو وننزل مع بعض ونشوف كده جميع الادوار. تعالى كده احنا نازلين دور اهوت، واخد بال حضرتك؟ انا مش عشان خاطر جوه الكابينه ابدا اللي انا اخرج، لا ما ينفعش اللي انا اخرج برضو وانا جوه الكابينه. بسيب الباب مفتوح كده لبعض اللحظات، اللي هي مثلا يستغرق 3-4 ثواني، تمام؟ لو اللسان ده ما خرجش بره يبقى انا كده في امان. طالما اللسان ده ما خرجش بره وما عملش اي تكه والباب مفتوح، يبقى انا كده في امان. يبقى كده دايره الامان معايا شغاله جدا، طبيعيه جدا، ما فيهاش اي مشكله. طيب المرحله الجايه بقى بعمل ايه بقى؟ ده بالنسبه تمام لفنيين المصاعد. بعمل ايه؟ بعمل كده، راح جاي مسجل الاسانسير عشان اشوف برضو التكه دي بتاعت اللسان اللي هو بيخش في الباب، عشان خاطر لو ملغيه، واخد بال حضرتك؟ مجرد ما الشوكه ديت تلمس الاسانسير هيمشي والباب مفتوح برضو. ادي كده معايا معايا شغاله. فكده دايره الامان كلها شغاله معايا كده. في الدور الثالث هننزل الدور الاولاني وبنزق برضو الباب واحنا جايين نازلين، بنأمن برضو على الاسانسير اهو. الطلب معايا فاصل، فهنعمل كده اهو. ما ينفعش ان انا احط رجلي بره كده، تمام؟ يبقى انا كده اموري كويسه. انا عشان خاطر متمرس، واخد بال حضرتك؟ فبحط دراع ايدي هنا اهوت على الدراع كده، بأمن على على دايره الامان. فكده شغاله بتاعت دايره الامان بتاعت الكالون. كده في الدور الاول هنسجل 0 ورجلي جوه، يبقى مفيش بس الا ايدي، اللي هو مجرد لو الاسانسير لا قدر الله اتحرك انتش ايدي لجوه كده، الاسانسير ما اتحركش اهو. راح جاي فاتح كده ومسجل تاني عشان الدايره فصلت اهو. اسجل اهو، ماسك الكالون، عمر الاسانسير ما يتحرك معايا. ليه؟ طالما الدايره معايا شغاله. هسيبه هينزل معايا اهو، واخد بال حضرتك؟ وادي. تعالى كده يا حاج عاشور كده جرب لنا الاسانسير. سجل. يلا يا عبدو اتفضل اركب. يلا اتفضل اركب. لا هو لا يا عم عاشور، لا يا عم عاشور، الاسانسير بيمشي والباب مفتوح. يعني ده حاجه اهوت، الاسانسير مشي والباب مفتوح، دوائر الامان مش موجوده في قلب الاسانسير، الباب مفتوح اهو زي ما انتم شايفين، الكابينه نازله اهي، واخد بال حضرتك؟ يمشي الباب مفتوح. ده الكابينه بقى طالعه من غير الباب ما يتقفل، من غير ما الباب يتقفل. طب يعني انت كده تسجل تاني كده يا حاج؟ يعني انا المفروض عندي لو لقينا الدايره دي سجل كده، لو النور بيفصل سجل.
اهو المفروض اللي انا اطلع كده يقف. ده احنا كده احنا لسه